هذا المد للهجة الحسانية بمختلف تعبيراتها أفضى لنا منذ قرون بما سمي بشعر التبراء. شعر التبراء هي حالة إبداعية مقتصرة على المرأة، وهنا يكمن الاختلاف والغناء. لم نستطع قبل أن نصل إلى شواعر الصحراء نظراً لطابوهات اجتماعية معينة، رغم أن شعر التبراء يعتبر حالة فريدة منه، بأنه كون الإبداع لا تمارس فيه المرأة رقابة ذاتية أبداً. أكاديمياً يوجد تقريباً ما يفوق 60 اسم نسائي حاملات للدكتوراه في البحث، أولاً عن متخصصات في الأدب والغناء بالحسانية. مما هو معلوم أن المرأة الحسانية تحظى بمكانة هامة في المجتمع، ربما لا تحظى بها مثيلتها في المجتمعات العربية الأخرى، وقد كانت ولا تزال تستقبل الضيوف في غياب زوجها، وتعد الآمر الناهي في بيتها أي خيمتها الذي تصنعه بنفسها. ثم إن مسألة احترامها أمر بديهي تربى عليه الرجل، يعد ذلك من مكارم الأخلاق، بحيث أنها كلما ازدادت زيجاتها كلما ازدادت محبتها في قلوب الرجال. ولا أدل على ذلك من قول الشاعر الحساني: تخليتك جات بالفريقين، خلعت وحدات فرح وحدين. أو قول آخر: تهجالك ذا اللي هون شاع، زادك عند الرجال بك اللي يختاروا كاع رجال هجال. فالتبريعة تروج بدون معرفة صاحبتها، اللهم إلا إذا كانت المتبرعة مطربة تيجيويت فلا حرج عليها إذا نسب إليها، بيد أنه قد يكون لصاحباتها يمنحنه لها لتغني، بحيث أنهن يجتمعن ويخترن اسما معينا ليس من الأسماء الحسانية الشائعة، حتى لا يدعي أحدهم أنهن يتبرعن عليه. ومن أبدع ما قيل في هذا المجال تبراع المراد بواسطة الفنانة المرحومة ديمي بن تابة وصاحباتها: عزل المراد ألا باش درس باش نزاد، أي أن حبها للمراد كلما تقادم كلما ازداد قوة.